ممكن يوم من الأيام يواجهك تحدي. ما كنت أقدر أقول اسمي أمام مجموعة من الناس بسبب التأتأة. البعض ينتصر على التحدي والبعض لا، لكن الحمد لله قدرت أتغلب على هذا التحدي وانتصر عليه بقوة الإرادة والعزم. لكن قد شفت شخص واجه تحدي وبعد 30 سنة انتصر على التحدي وعلم الناس كيف ينتصرون. الآن الحمد لله تغلبت عليها، والآن جالس أساعد ناس آخرين عندهم تأتأة حتى يتغلبون ويتحكمون في التأتأة. فقصتنا اليوم مع شخص كان متأتأ واليوم هو مدرب للتحكم في التأتأة. يلا خلونا الحين نسمع قصة إرادة. علي الدوسري معي. بسم الله. الآن موجودين في المركز الوطني لتعزيز الصحة النفسية. عندنا قصة خلونا مع بعض نروح نسمعها. السلام عليكم، اهلا وسهلا استاذ علي، كيف الحال؟ ان شاء الله طيب؟ يحييك، اهلا وسهلا. استاذ علي مؤسس نادي إرادة. طبعا استاذ علي يقدم برامج للتحكم في التأتأة. يقول عندك قصة. اكيد ان شاء الله جايين نسمعها اليوم. مرحبا فيكم. الله يسعدك. طبعا هذا موقعنا، نقدم برامج للتحكم في التأتأة ما شاء الله للشباب وللبنات اعمار فوق 15 سنه. حلو. هذا المقر للشباب، ايضا المقر الاخر اللي هنا للبنات. ندربهم على عده نقاط تساعدهم على انهم يتحكمون في التأتأة. طيب استاذ علي، اليوم ودي نسمع قصتك على قولتهم من الصفر الى يومنا هذا. طبعا البدايه من الطفوله. أي. بداية الطفولة في مرحلة 4 سنوات 5 سنوات. ما كان في عندي تأتأة إلى 6 سنوات 7 سنوات ما ظهرت معي. في يوم من الأيام وأنا عمري تقريبا 8 إلى 9 سنوات شعرت أن حصل عندي مشكلة في أحد المواقف. كنت جالس مع قريباتي أتحدث معهم، لمحت أحد قريباتي تقول وأنا أتكلم تقول الله يعينه، عسى كلامه يطلع. في اللحظة هذه اكتشفت أن عندي فعلا عندي مشكلة. فبديت أفكر في الموضوع. سنة بعد سنة يوم بعد يوم دخلت الدراسة، دخلنا في مرحلة الابتدائية. بدأت تجيني مشاكل في القراءة. لما أقرأ قرآن صرت أخاف من حصة القرآن، أخاف من حصة القراءة. لما يجيك الدور وانت في الفصل متى بيجيك لحظة القراءة تبدأ أشعر بالرعب. صرت أهرب أحيانا من حصص القراءة. حصص القرآن صارت بالنسبة لي شيء مخيف. مرحلة المتوسطة نفس الكلام، خوف. بدأت أتجنب. بدأت تجينا أحيانا مواقف سخرية. جاءت عندك زي الترسبات، تراكمات وترسبات يوم بعد يوم. صرنا نتجنب مراحل الدراسة كاملة لحد ما خلصت الثانوي وأنا مشبع بالتأتأة. خوف، تجنب، رعب من الحديث أمام الجمهور، من الحديث أمام الناس. هل سببت لك مشاكل؟ بلا شك. يعني هي في السابق يعني لا ما كنا نعرف في أخصائي يساعدك. سببت لنا مثلا صرنا نتجنب. صار عندك مثلا حق أنك تشارك في الفصل ما صرت تشارك. أحيانا تعرف السؤال والجواب وما تقدر تشارك خوفا تظهر معك التأتأة وتجيك سخرية فتسكت. تسكت وتمشي معك الأيام. وفي أشياء من حقوقك ودك تاخذها بس عشان الخجل تمشيها. هذا وأحيانا تجيك أصلا التنمر يجيك اوريدي، لكن أنت تبغى تخفف لحظات التنمر اللي تمر فيك فتسكت وتتحمل أحيانا. دخلنا مرحلة الكلية، بدأت الأمور تكبر. بدأت يكون عندك عرض برزنتيشن، بدأ يكون عندك حديث أمام الجمهور. واو. بدأت تتغير، زادت المشكلة أكثر. حلو. التأتأة صارت أكثر، الخوف صار أكثر، الانعزال صار أكثر. نطق الاسم أحيانا في القاعة مرعب. المتأتأ عنده مشكلة في نطق الاسم. صرت أتهرب حتى من أول أيام الدراسة أنك ما تقدر تنطق اسمك أمام مجموعة. أنا أتذكر أنا كانت يعني مرحلة الدراسة مرحلة متعبة جدا جدا، خاصة أن الشخص اللي عنده تأتأة من الابتدائي والمتوسط والثانوي. شعرت أني في دائرة مظلمة، مواقف تأتأة، خوف، تجنب، عزلة، خوف من وقوع التأتأة مرة ثانية ثم وقوع التأتأة. فأصبحت في دوامة مستمرة ما تنتهي. الدائرة المظلمة هذه سببت لي العزلة، التجنب من الناس، ما أتصل بالهاتف، ما أتحدث أمام الآخرين، من خوف في خوف، بعد عن المجتمع. أصبحت دائرة الأمان عندك ضعيفة.
دائرة الأمان أصبحت محدودة، ما يمديك تتجاوزها، أول ما تتجاوزها ترجع تخاف. فأصبحت متقوقع نفسي. بعد الدراسة جربت أشياء كثيرة بصراحة، جربت أخصائي نفسي، جربت أحيانا خلطات شعبية، أحيانا حتى قراءة، واحد يقرأ عليك. كنت في مكان مطلوب مني أتكلم أمام مجموعات بالصدفة هذه، فطلب مني أتكلم قدام مجموعة. واحد من الشباب الموجودين قال ما في أحد غير هذا الإنسان يتكلم. ما قدرت أرد عليه فسكت داخليا، لكن تألمت يعني من الداخل. شوف الحظ يعني كيف يطلع معك أنك تتكلم عن مجموعات. ما قدرت أتكلم. هذا بعد تخرج من الكلية؟ بعد تخرج من الكلية بديت أفكر يعني إلى متى وحنا يعني إلى متى وأنا كذا يعني. قررت التغيير لنفسي وليس لأي أحد غير ثاني. أنا أبغى أتغير. الحقيقة في البداية ما كنت أعرف وين الطريق، يعني كنت مشتت وين أروح. توقعت أن حل التأتأة شيء نفسي. رحت توجهت إلى أخصائي نفسي، ما فيها إلا حبوب نفسية وأكل بحبوب النفسية. واكتشفت بعد 7-8 سنوات أن الدواء النفسي هذا ما يعالج التأتأة أصلا، هذا يعالج الأعراض، الخوف، التوتر، الرهبة، يثبطها عندك، تصبح إنسان كذا بارد بلا إحساس. زادت الحيرة عندي، يعني أنا كبرت في العمر والعمل بدأت تكبر مرتبتي فيه، زاد التوتر علي، بتزوج. صراحة كرهت الحياة. مرحلة كره الحياة يعني. إلى متى وأنا كذا، إلى متى وأنا كذا. بديت أمسك طريق، قالوا في واحد اسمه يعني أخصائي تخاطب. رحت له، أنا ما أعرف أن أخصائي تخاطب أصلا، فمع الأسف جيت شخص هو الأخصائي التخاطب مفيد للشخص اللي عنده تأتأة، بس جيت أخصائي ما كان ملم، ما عرف كيف يتعامل معي، لأني أنا محمل بالهموم، محمل بالتراكمات الكثيرة. هذه التراكمات يبغى لها حل أصلا قبل البدء في العلاج المطلق. اكتشفت مع الأيام أني لازم أبحث حل بنفسي. ستوب لهنا، خلاص لازم أواجه هذا التحدي بنفسي. رحت أمريكا، جلست سنة هناك، دخلت في برامج خاصة بالتأتأة، صرت أقرأ عن التأتأة، قرأت كثير، تعلمت كثير عنها. بدأت تتضح لي الصورة أن ممكن في حل. دخلت في برامج، رجعت للسعودية، دخلت في أندية التوست ماستر اللي خاصة بالإلقاء والخطابة. جميل. طورت أكثر، صرت أتكلم أمام المجموعات، صرت أواجه أكثر. خفت التأتأة بشكل كبير، بل صرت متحكم فيها بشكل جميل جدا. ما شاء الله. قلت طيب أوكي، أنا جالس أطور نفسي، بس تذكرت في آلاف في السعودية عندهم تأتأة، وفي حاجة ماسة للعلاج، في حاجة ماسة يصلون إلى أنا ما وصلت لها. وقفت من أندية الإلقاء، قررت أني أبحث عن ناس معهم تأتأة. تواصلت معهم، أبغى أتواصل معهم، أبغى نسوي لنا فريق، أبغى أتوصل لهم لمساعدتهم وأعطيهم وش اللي أنا وصلت له من نجاحات، من علاج، من حلول أبغى أمنحها لهم. يا سلام عليك. وقفت مرة في نادي التوست ماستر، قلت يا شباب ما عاد أقدر أكمل معكم، ناوي أسوي فريق للي عندهم تأتأة. كان هذا عام 2015-2014. يا سلام. سويت تغريدة في تويتر، إذا أحد عنده تأتأة يدخل معي خاص. جوني 10 في الرياض. البدايات بصراحة يعني ما كان عندي مكان، ما كان عندي شيء. كنت أخذ فرشتي والقهوة والشاي معي من البيت، وأروح لأحد المخططات أجمعهم، وقم كل واحد يوقف ويتكلم، بس يتوقف ويتكلم. أحيانا يجينا عج، أحيانا يجينا أمطار. رجعت للتوست ماستر، قلت يا جماعة الخير، أنا سويت لي فريق بس ما عندي مكان مثل هذا المكان الحين. قال واحد من الشباب أنا جاهز، المكان موجود. هذا بعد سنة ما قصروا، أعطونا مكان، لجنة التنمية الاجتماعية بحي الوادي. ما شاء الله. قال رئيس اللجنة خلينا نسوي نادي، أطلق مسمى للشيء اللي أنت تشتغل عليه، فاتفقنا نسوي نادي إرادة. يا سلام. أعلنا عنه، جانا 50 شخص. هذا كان على آخر 2015 بداية 2016. ما شاء الله.
جونا 50 شخص، معنى كذا أن في حالات كثير. بدينا ندرب، أخذنا أخصائيين وانضموا معنا، صرنا ندرب يعني مجموعات في الرياض، بعدين انتقلنا لجدة، انتقلنا للدمام، ونبدأ ندربهم وفق برنامج متكامل أخذناه من خبرتي، من برامج الإلقاء، من أخصائيين التخاطب، من أخصائيين نفسيين. شكلنا كذا برنامج مدة 10 أيام. صارت تقريبا العلاج عبارة عن مربع ذهبي يرتكز على 4 أشياء، اللي هي الشخص نفسه، حلو، الجانب الديني، علاقتك مع الله، يا سلام، هذا شيء مهم، الجانب الكلامي أو النطق والكلام، حلو، أيضا الجانب النفسي، يا سلام. هذه 4 أشياء ركزنا عليها وندربهم عليها، الأفكار والكلام والمواجهات. صاروا سبحان الله يتغير بشكل، أنا لو إنهم ما يتغيرون من أول سنة وقفت الموضوع. أذكر واحد جاني في أول أسبوع قال أنا ما أقدر أطلع مع عيال عمي. عيال ليش؟ يتنمرون عليك، عيال عمك يتنمرون عليك. هذا الشخص بعدها بسنة طلع في قناة تلفزيونية، ما شاء الله تبارك الله. انتقلنا عام 2018 إن انتقلنا إلى وقف، ما شاء الله تبارك الله. أصبح مؤسسة إرادة الوقفية فقط خاصة بالتعترة. الحمد لله في عام 2019 حصلت على جائزة التطوع المركز الثالث في المنطقة الشرقية، استلمت الجائزة من أمير المنطقة الشرقية. حققنا بعض الأهداف، لكن في أهداف إن شاء الله في المستقبل راح تكون بإذن الله تساعد كل شخص عنده تأتأة أو أسرته أو قريبه، راح تساعد الأطفال قبل الكبار. طيب أنت يوم أنك تغلبت على التأتأة إيش اللي تغير؟ أقول لك تغيرت حياتك تماما. أتكلم عن نفسي، تغيرت حياتي تماما من شخص انعزالي إلى شخص اجتماعي. حسيت بطعم الحياة. الله، حسيت فعلا بطعم الحياة. يعني أصبحت تقدر تطلع أي مكان، تحدث في أي مكان، ما عاد تخاف من مواجهة جمهور، ما عاد تخاف من انك تقدم عرض، ما عاد تخاف انك تتصل بالهاتف. المخاوف اللي عندك كلها انكسرت. كانت المخاوف ذي عبارة عن زي الحاجز الكرتوني، سقط مثل ما سقط عندي، سقط عند ناس تعرفهم دربناهم، سقط عندهم متلاشى اصلا للابد يعني. طيب استاذ علي، لو في شخص الان قاعد يتابعك ويشوف حالتك هذه وكيف انت كنت وكيف صرت، ايش تقدم له نصيحه؟ اقول له الحياه حياتك. ايوه. ما احد راح يقدر يغير حياتك مثلك انت. يا سلام، الله يسعدك يا استاذ علي. الله يسعدك، وشكرا شكرا لك، وانا سعيد اني اعرف شخص مثلك. اي والله. الله يرحمه. شكرا لك، وانت غيرت حياتك، مو حياتك بس، غيرت حياة آخرين. هذا واجبنا تجاه ناس في نفس المعاناة اللي احنا مرينا فيها، بالعكس نخدمهم بعيوننا ونساعدهم قدر ما نستطيع. الله يسعدك، إن شاء الله من عظيم إلى أعظم بإذن الله. الله يرحمه. شكرا شكرا أستاذ علي. الله يجزاك خير. التجارب حكايات، وقصة بلايد تحكيها. يا أول مرة أسمع قصة وأنا هادي. شكرا والله، يعطيك ألف عافية. الله يعافيك. لا ما عندك مشكلة. شكرا لك. أنت وأكيد أنت ألهمتني وألهمت ناس كثير. ما أبد. أي والله، ما شاء الله التجربة قادمة بإذن الله. أنا تجربة صدق أقعد هنا.